السلام عليكم خاوتي، ان شاء الله تكونوا bien، ان شاء الله تكونوا بكامل الصحة وبكامل العافيه. جبنا لكم اسعار الحديد في الجزائر، جبنا لكم خاوتي بالميزان وبال barre، يسمى بال détail وبالميزان. رغم انه الاسعار راهي تعرف غير الارتفاع، jamais هبطت من نهار بدات ترتفع، malgré البورصة، يسمى في البورصة العالمية السعر عنده السمانة هذه اهبط شوية، لكن في الجزائر راه غير يطلع. ربي يجيب الخير وخلاص. حنا نخليكم الاسعار وباينة تكون تختلف من مكان لمكان، رغم وجود قالك 10 مصانع، وسمى l'usine اللي كان en panne تاع وهران الكبير قالك ولا يخدم عادي، لكن السعر بقى هو هو. علاه؟ ما نعرف. نخليكم مع الاسعار وتهلاو لنا ب j'aime و abonner. عندنا نبداو خاوتي بالميزان. ال 14 دار 1280 للقنطار، ال 12 دار 1280 للقنطار، ال 10 دار 1290 للقنطار، وال 8 دار 1290 للقنطار، وال 6 دار 1370 للقنطار. عندنا الآن الأسعار بال détail بال barre. ال 14 دار 1260 ل7 barres، ال 12 دار 1200 ل9 barres، وال 10 دار 1200، عفوا دار 1100 ل 12 barres، 12 barres، وال 8 دار 1100 ل 18 barres، 18 barres، وال 6 دار 1,050,000 لتاع 100 دورة، ال rouleau تاع 100 دورة. في الاخر خاوتي شكرا على المشاهدة، وانا مجرد نعرض لكم مهمتي الاعلان على الاسعار المتداولة في السوق فقط لا غير، اسمه ما عندي حتى علاقة بالاسعار. قالك السوق يشهد نذرة لهذه المادة، malgré كاين 10 مصانع لإنتاج مادة الحديد، قالك لكن الفترة هذه يشهد ندرة، و malgré راهو في البورصة العالمية أسعار الحديد هذه السمانة هبط شوية، لكن هنا في الجزائر رانا نشوفو فيه غير يزيد. ربي يجيب الخير وخلاص. ما تنساوناش j'aime abonner، وكش ما يكون جديد رانا نحط لكم. اتهلاو في رواحكم، سلام.